SH محبوبه ديال الجماهير، روبو 150 في ماكينه، غادي نبيعها بثمن ديال الدراوش. ما شاء الله تبارك الرحمن، هربنا في ال niveau. الموتور اللي معنا اللي هو SH robot 150 في ماكينه، موديل 2015 الاخوان، ما كاينش القسيم، édition sport. الموتور راه déjà دايز في الخبرة و les preuves عند مولاه بالفيديو ديالو بكل شيء. الموتور صراحة الله يعمرها دار، carte grise son الاخوان، jamais accidenté. فيها هاد الصباغه fantôme black كتكون بال mat، فيها التقيشرات ديال الصباغه كما كتشوفوا من القدام. موتور صراحة الثمن اللي طال فيه مولاي الجنين ثمن معقول اللي هو 26000 درهم وقابل للنقاش. النمرة ديال السيد مولاي اللي هو 06 15 72 04 30، غنحطها لكم هنا. راه في واحد الماكينة قاتله، اللهم بارك. نخليكم الاخوان مع النغمه. كيف ما قلت لكم الاخوان، راه الموتور ما شاء الله هربان، الثمن 26000 درهم. صراحة اللي بغى غادي يعشق هذا الموتور، كلشي règle، déjà la visite technique دايج، والبلاكا الف 41، بلاكا طنجاويه. الموتور راه تيخلع الدراري ما شاء الله، راه SH هوندا 150 في ماكينة الرعب، وكنا deux places الدراري، راه ما يمكنش. بالنسبة لل coffre ديالو كيف كتشوفوا كلشي صراحة règle. الموتور خاصو شوية ديال الاصلاحات. المهم بالنسبة للثمن راه مزيان كيف ما كتشوفوا قدامكم، 153 centimètres cubes. الله يسهل على الجميع وكيف العادة سول.